السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. قامت الشابة البريطانية ليزا لي 25 عام بطرد صديقها لويس ليتل من غرفة النوم بسبب صوت شخيره المزعج الذي كان يصدره خلال ساعات النوم. وما لم تكن تعلمه ليزا هو أن هذه الأصوات التي كان يصدرها لويس خلال نومه كانت الأخيرة قبل أن يفارق الحياة. وكان لويس يعاني من مرض وراثي يسبب اضطرابات في نبضات القلب، كما كان من المحتمل أن يؤدي إلى الموت المفاجئ لدى الأشخاص المصابين به. وكان الأطباء قد طمأنوا لويس في أوقات سابقة أنه سيعيش حياة صحية وبعيدة عن الخطر. وحين تم نقل لويس إلى المستشفى اتضح أن الصوت الذي يشبه صوت الشخير هو صوت الهواء يفارق جسده. وأطلقت ليزا حملة بهدف التوعية حول هذا المرض وحول أهمية زرع جهاز لتنظيم نبضات القلب لدى المرضى، والذي لم يحصل عليه لويس لاعتقاد الأطباء أن حالته ليست خطيرة.